هي الموت وحده، الموت وحده، oui، mais تجوز ال10 سنين الاخرين من حياتك في الفراش ولا تجوزهم وانت en bonne santé، تلعب مع ولادك، ولاد ولادك، ماشي كاع كيف كيف. Eat well، feel well. السلام عليكم، معكم خيار يونس العربي، مؤسس concept ولا مطعم تاع ماكلتي healthy. واش درت لكم des études؟ قريت في جامعه باب الزوار، en même temps درت des formations étrangères، وحده تاع nutrition sportive، وحده تاع coaching. Après موراها جات l'idée تاع ماكلتي healthy، وين كريناها ولونسيناها، بدات من كوزينه تاع داري. الحمد لله دوكا راني ورانا. L'idée منين جات؟ من problème اللي شفتو في l'entourage تاعي. شفت les clients اللي كوتشيهم عندهم مشكل مع الماكله، genre يقدر يونطريني ويجي ونوض يدير les efforts، غير تلحق الكوزينة soit يخربها في الماكله، الى يطيب ما يطيبش مليح، الى كان عنده الوقت يخرجها كارثه. Donc قلت حنا نكريو l'idée تاع ماكلتي healthy ونحو عليه الشقا هذا كاع. كاين حاجه، c'est que l'audience تاعي اللي كان معايا في les réseaux sociaux كان عاوني بزاف، parce que من تما اللي déjà كنت بديت نتعلم نطيب healthy et tout. صافي دوكا برك واحد 8 ans وانا نطيب، دوكا ça va، كرينا menu complet. Après ديبلاسينا كوزينه وحده اخرى صغيرة فيها 3 sur 4، جبت cuisinier الاولاني مع réceptionniste الاولاني، حتى دوكا une équipe تاع 11 personnes، الحمد لله. Le mix هذا وين كي تاكل حاجة healthy ما تجيكش حاجة ناشفة، حاجة عيانه وكذا. الحاجة الاولى c'est la méthode de cuisson et en même temps le mix تاع les ingrédients هذاك اللي يخرج لك saveur وبنه اللي تقدر تكون incroyable ب des ingrédients frais و simples وبزاف à l'aise، يخرج لك repas équilibré بنين، en plus تاكلو تلحق به l'objectif تاعك. Donc كيما المنيو تاعنا تاع ماكلتي healthy فيه une bonne variété بين les plats، les wraps، les burgers، les desserts، les jus nature et en même temps les sandwichs. هاد la base تاع les repas هادوما كاين nutritionniste اللي تكزيستي déjà معنا في ماكلتي healthy، هي اللي تعاوننا باش نكريو، soit نكريو un repas جديد ولا même باش نديرو des menus personnalisés، les gens اللي يحبوا un programme تاع une semaine و un truc bien personnalisé باش يلحقوا l'objectif تاعهم. عبالو بلي un truc اللي qui est bien étudié وعنده حساباته قبل ما نحطو chaque repas. En plus عبالك بلي chaque repas راح تكونسومي عندك شحال les calories فيه. Et dans chaque plat راح تلقى soit في les posts تاع انستغرام ولا في les boîtes تاعنا راح تلقى mentionné شحال كاين carbs، fat، protéines و les calories bien sûr. هي الموت وحده، الموت وحده، oui، mais تجوز ال10 سنين الاخرين من حياتك في الفراش ولا تجوزهم وانت en bonne santé، تلعب مع ولادك، ولاد ولادك، ماشي كاع كيف كيف. Donc على بها لازم تاكل healthy وتاكل bien. Eat well، feel well.